سلام غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ونبداو الفيديو ديالنا كالعاده بالصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وبمناسبة اقتراب حلول عيد الفطر المبارك، الله يدخلوا علينا وعليكم وعلى جميع الأمة الإسلامية بالصحة والسلامة وطول العمر وكل ما كتمناو يا ربي، والله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال يا رب. اليوم غادي نشارك معكم غريبة ديال الكوك والسميدة اللي كتجي غزالة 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 بزاف، كتجي معلكة ومشققة، وغادي نقول لكم جميع الأسرار ديالها باش تقدر تصدق معكم من أول تجربة، حتى اللي عمرها ما دارتها غادي ديرها وغادي تكون فرحانة بها. المهم بلا ما نطول عليكم في المقدمة، نخليكم مع المقادير وفرجة ممتعة. بسم الله على بركة الله. نبداو بالمقادير. هنا عندنا 300 غرام ديال الكوك الممتاز اللي كيكون ميدم، وهنا عندنا 200 غرام ديال السميده الرقيقه. نقدروا نديروا اكثر نقدروا نديروا اقل، يعني على حساب السميده والكوك ديالنا واش كيشربوا ولا لا. 200 غرام ديال السكر، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. وخماره ديال الحلويات من فئه 8 غرام. كاس ديال زيت المائده ما يعادل 150 مليلتر. 3 ديال البيضات اللي تيكونوا بحراره الغرفه. معلقه كبيره ديال المربى ديال المشمش، هذا اللي تيكون جاري ماشي داك اللي كيكون فيه الطروفه. وهنا عندي قشور ديال الحامض. الا عقلتوا هذا هما القشور ديال الحامض اللي كنت بقاو ليا من المركز ديال الحامض اللي كنت صايبت، هما هادو. وهنا عندي شويه ديال النكهه ديال الحامض. صافي وغادي ندوزو باش نخلطوا العناصر. واول حاجه غادي نبداو بها هي البيض. غادي نديروا البيض ونديروا معاه السكر. وسمحوا لي هنايا نسيت ما قلتش لكم قبيصه ديال الملحه، حيتاش كنت ديجا درتها مع السكر وما كانش مع المقادير، داكشي باش نسيت ما ذكرتهاش لكم في المقادير. يعني راه ديما هذه ديال القبيصه ديال الملحه راه ديما هي معتاده عندنا. صافي المهم كنخدموا البيض ديالنا مع السكر، وكنزيدوا داك شويه داك القشور ديال الحامض، وكنزيدوا داك النكهه ديال الحامض حتى هي، وكنخلطوا العناصر كامله. بالنسبه للتنسيم تقدروا هنايا نتوما ديروا الفاني اولا ديروا اي منسم نتوما كتفضلوه، الليمون مثلا ولا اي حاجه نتوما كتفضلوها تقدروا تنسموا بها. صراحه انا كتعجبني بالحامض. صافي وغادي نزيدوا الزيت ديالنا حتى هو، وحنا كنطربوا مزيان. يعني خصنا هنايا نخلطوا العناصر كامله تخلط لينا. وعاد غادي نزيدوا هذا الكوك. ومني غادي نزيدوا الكوك غادي نبقاو ندلكو فيه. يعني حنا كنزيدوا الكوك كنديروه خطره وحده، ولكن كنبقاو ندلكو فيه، كنبقاو نحكو هكا مع القصريه باش كيطلق لينا داك الزيوت ديالو، كتطلق لينا حتى هي في العجينه، باش كيعطينا داك التعليكه وكيعطينا داك ما كيجيش ناشف. يعني كنحاولوا اننا كنحكوه مزيان باش ما كتجيناش الغريبه ديالنا شاحفه، كنحاولوا نخرجوا منه الزيت ديالو. المهم صافي كنبقاو هكا مستمرين كنحكوه مزيان. وعاد كنبداو نزيدو السميده شويه بشويه. السميده ما كنزيدوهاش دقه وحده، كنبقاو نزيدو شويه بشويه، حيتاش كيف قلت لكم ما نقدروا نديروا قل من 200 غرام ونقدروا نديروا اكثر من 200 غرام على حساب السميده والكوك واش كيشربوا ولا لا. كيف ما شفتوا غادي نبقى نزيد هكا شويه بشويه حتى كنحصل على واحد العجين اللي منين غادي نكورو ما بين يديا ما كيتلصقش. يعني منين غادي نسالي غنحس بانه وجد، غادي نمشي نغسل يديا ونحاول انني نكور هذاك ديك العجينه ديالي بين يديا وتكون رطبه وفي نفس الوقت ما كتلصقش. المهم البنات من الاحسن انكم ما تكتروش السميده بزاف. الا شكيتوا فيها خليوها، الا شكيتوا ان صافي راها وجدات خليوها، واخا تبان لكم راها مازال واحد شويه كتلصق في اليدين ماشي مشكل، خليوها. راه الوقت اللي غادي تخليوها وغادي تدوزوا تمشيو تجمعوا البوطاجي ديالكم وتجمعوا يعني البلون طرافاي ديالكم، غادي ترجعوا غتلقاوها شربات. حيت كيف ما كنعرفوا السميده والكوك راهم كيزيدوا يشربوا. من الاحسن انكم تخليوها واحد شويه مطلوقه. الا خفتوا منها حيت الا كانت مطلوقه عندها الحل نقدروا نزيدوا السميده، ولكن الا كانت هذا قاصحه عفوا، يعني ما عندناش ما غاديش نلقاو ليها الحل. سمحوا لي هنايا كنعتذر نسيت الخماره ديال الحلوى حتى جمعت وعاد زدتها. نتوما منين تبداو تزيدوا السميده تزيدوا الخماره ديالكم وعاودت دلكتها، ولكن المهم نتوما كيف قلت لكم ديروا هذا الخماره منين تكونوا كتزيدوا السميده. صافي وغادي نخليها الوقت اللي غادي نجمع البلون طرافاي ديالي وغادي نرجع ليها، غادي نلقاها صافي راها ما بقاش كتلصق وزادت نشفات. هنا غادي نجيب 250 غرام ديال السكر الثقيل اولا السكر كلاصي ممتاز اللي تيكون ممتاز ماشي داك العادي.
وكنجيبو شويه ديال المزهر وحنا كندهنو يدينا غير بشويه نقيطه ديال المزهر، يعني ما كنكتروش، حيت الا كترنا مزهر ودرنا هذا الغريبه ديالنا في السكر كلاص فهذاك المزهر كيذوب لينا داك السكر كلاص وما كتجينا وكيتحرق في الفران وما كتجيناش الغريبه ديالنا زوينه. المهم كندير واحد النقيطه غير كندهنو يدينا بمزهر وكنكوروها وكنديروها نعاودو نكوروها بهاد الطريقه في السكر كلاص، يعني كنديروا ليها السكر كلاص مزيان هكا باش واخا كطيب كيبقى لينا داك السكر كلاص هكا باين في الغريبه. المهم في هذا الاثناء انا الفران ديالي راه كيسخن على درجه حراره 180 درجه. مني غادي يسخن وغادي نجي ندخل الحلوه ديال الغريبه ديالي عفوا، غادي نطفي الفران وغادي نشعل عليه من الفوق وغادي نقص ليه العافيه، يعني غنشعل عليه غير من الفوق وغادي نقص العافيه، والطاوه ديالي غادي نديرها في الوسط ديال الفران حتى كتشقق ليا تقريبا. انا خدات ليا 5 ديال الدقائق وانا مشعله عليها الفوق حتى تشققات، وعاودت شعلت درت 180 درجه وعاودت شعلت الفوق والتحت وهبطتها واحد شويه، هبطت الطاوه ديالي شويه وخليتها تاني تقريبا واحد 6 دقائق، يعني حتى بانت لي طابت من التحت صافي. وكنخرجوها يعني ما كتاخذش لنا هي وقت طويل في الفران، هي الا طيبناها بزاف هي فين كتجينا قاصحه وما كتجيناش معلكه، يعني الطياب ديالها ما خصهاش تكون طيب بزاف، يعني هذا هو السر ديالها ان العجينه ما كتكونش قاصحه، يعني كتكون رطبه وكنخليوها كتشرب واحد شويه. وكندلكو الكوك كيف ما قلت لكم باش يطلق لينا داك الزيوت ديالو، والفران كيكون سخون وكنطفيوه وكنشعلوا عليه غير من الفوق وكنحطوها هي الوسط باش كتشقق لينا، ومن بعد كنعاودو نشعلوا عليها من التحت باش كتحمر لينا من التحت. المهم هادو هما الاسرار اللي ديال الغريبه باش تصدق ليكم. كيف ما كتشوفوا هنا من بعد ما خرجناها من الفران يعني طابت كيف ما كتشوفوا ما شاء الله جات مشققه وجا داك اللون ديالها هكا داك ديال الحامض، وهذا عطى واحد اللون هكا صفر وديال السميده عطى داك اللون صفيفر هكا. صراحه جات زوينه زوينه بزاف، غير جربوها ان شاء الله وبهاد تبعوا غير المراحل اللي قلت لكم وتبعوا غير النصائح اللي قلت لكم وان شاء الله غتصدق معكم من اول تجربه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الغريبه ديالنا من بعد ما بردات حطيناها في هذا البلاطو هكا. المهم البنات ما تقيسوهاش ملي تخرجوها من الفران، ما تقيسوهاش راه كتكون هشيشه بزاف، راه ما تقدروش تهزوها، الا قصتوها غادي كامله تشتت حيتاش كتكون رطبه. والمهم البنات كيف قلت لكم السر ديالها حتى في الطياب، عافاكم البنات ما طيبوهاش بزاف، الا طيبتوها بزاف هي فين كتجي قاصحه وكتجي كتشرب، يعني كتجي قاصحه وكارمه. الطياب ديالها راه الماكسيموم 15 دقيقه، ما تفوتوش ليها البنات 15 دقيقه في الطياب. المهم كنتمنى الغريبه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وصدقوني البنات جربوها وما غاديش تندموا، راها كتجي معلكه وكتجي غزاله غزاله غزاله. ودابا جا الوقت باش نقول لكم مع السلامه الى فيديو قادم بحول الله.